طيب يقولون يريد نشيد يعني يداك أو كذا أفوك نفخ، لكن قبل أريد تكبير. تكبير لا ينفع يا رب، بسم الله مع السلام أحسنت، نريدها قوية مدوية، تكبير إباضي يعني، تكبير تكبير شراه، تكبير أنتم ما اعتدتوا على هذا، لكن إن شاء الله ستتعودون لما نكرر الزيارات على الأيام أنتم بي... يعني إن شاء الله ستتعودون عليها. إن شاء الله لبيك إسلام البطولة، ونريد الجميع ما نعذر أحدا عن إنشادها، ننشدها جميعا وأنت معنا. بسم الله لبيك إسلام البطولة كلنا نفدي الحما، كلنا لبيك واجعل من جماجمنا لعزك سلما، سلما لبيك إسلام البطولة كلنا نفدي الحما، كلنا لبيك واجعل من جماجمنا لعزك سلما، سلما لبيك إن عطش اللواء سكب الشباب له الدماء، لبيك إن عطش اللواء سكب الشباب له الدماء، لبيك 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 إسلام البطولة كلنا نفدي الحما، كلنا لبيك واجعل من جماجمنا لعزك سلما، سلما لبيك إن عطش اللواء سكب الشباب له الدماء، لبيك إن عطش اللواء سكب الشباب له الدماء، لبيك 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 لبيك. لون الدماء غدا سيصنع من كتابي عزتي، ولسوف أقضي كي تعيش على الكرامة أمتي، أمتي لون الدماء غدا سيصنع من كتابي عزتي، ولسوف أقضي كي تعيش على الكرامة أمتي، أمتي ولسوف تهتف باسمك الأبطال عاش الدولة، ولسوف تهتف باسمك الأبطال عاش الدولة. لبيك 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 إسلاما كلنا كلنا لبيك واجعل من جماجمنا لعزك سلما، سلما لبيك إن عطش اللواء سكب الشباب له الدماء، لبيك إن عطش اللواء سكب الشباب له الدماء، لبيك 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 يا رب إني قد دعوتك فاستجب لي دعوتي، فاستجب لي قد بت أنتظر اللقاء يوما فعجل رفعتي، رفعتي يا رب إني قد دعوتك فاستجب لي دعوتي، قد بت أنتظر اللقاء يوما فعجل رفعتي، رفعتي هذا سبيل المؤمنين فآمنا لروعتي، هذا سبيل المؤمنين فآمنا لروعتي. لبيك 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 إسلام البطولة كلنا كلنا نفدي الحما، لبيك واجعل من جماجمنا لعزك سلما، سلما لبيك إسلام البطولة كلنا نفدي الحما، كلنا لبيك واجعل من جماجمنا لعزك سلما، سلما لبيك إن عطش اللواء سكب الشباب له الدماء، لبيك إن عطش اللواء سكب الشباب له الدماء، لبيك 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 لبيك، تكبير الله.
تكبير تكبير أكرمكم الباري وزوجكم الحواري وحفظكم الربيع ومسلم والبخاري جعلها الله مائدة مستمرة في كل عام مرة. حياك الله، بارك الله فيك.